السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي على خير وبخير؟ كي دايرين مع هاد الحراره، مع الصهد، مع عندكم شي برودة؟ عندكم شي؟ قولي لي البرودة ما كايناش كاع في المغرب كامل. اي والله يرحمنا، الله يرحمنا. الحمد لله، حتى هادشي راه فيه المنفعه. كل حاجة تيعطيها ربي راه تتكون فيها المنفعه، غير حنا تنعياو دغيا. ايوا المهم، هنا واحد petit routine، نصف ربع روتين، ماشي تا نصف. هنايا المهم صافي، غير غسلت الميعنات و غير قلت نشارك معكم هذا الفيديو، مع شحال هادي ما حطيت. راه نشارك معكم هاد ما كنت حق كنت باغية ندير به فيديو اخر، ولكن المهم هادشي اللي كتب. صافي، انا درت واحد الروتين صغير ومسحت هاد البوطه وصافي، وغنغسل هادوك هذا، وغسلت واحد الماعن عرام الماعن كانوا عندي. صافي، وغسلت لها هادوك الشبيكات ديالها، ما فيهاش بزاف، فيها جوج عيون هذيك البوطه، دغيا دغيا كتزربي عليها. صافي، وانا كنت عاجنه العجينة وكنت مخليها تتخمر غير في الكير في البانيو. هنا راه كانت يتصابني اللقطة راه مشدودة ديال هذا الساعه، كانت الكاميرا شي شوية ما شديتهاش نيشان. ايوا صافي، وهنا غادي ندير هذاك الخبيز. صافي، غادي نجمعو زعما، المهم كنكورو، نجمعو، غنكورو، المهم يشدو مني وقادو. صافي، وغادي ندير واحد، غادي تخرج ليا ديك العجينه، غتخرج لي واحد ثلاثة الخبيزات زوينين في الحقيقه، زعما متوسطين الحجم، زوينين، قلت لكم شكر راسو. ايوا صافي، وغنخليهم شي شوية يرتاحوا عاد تنولي نقرصهم. صافي، هنا ديك اللقطة ديال التكراس ما عرفتش فين مشات ليا، ولا ما تصوراتش ولا ما نعرفت. وهذا هو الخبيز اللي جا.